او يعلف. قدموا الحسن الثاني حيت حبس سامي علينا من الماكله، يرحم بابك، حبس واحترم نفسك. الله، واش قلت تاكل في OK، اسمح الكاوكاو؟ اسمح لي، انا نسدها كاع. هاد الشيبس، هادي هاد الشيبس، صافي انا سديت. علاش؟ حيت الحسن الثاني، انا راه قلت لك ما عنديش مع التاريخ ولكن عارف. يا ودي خليني من ما عندكش مع التاريخ. محمد الخامس هو اللي كان في الاستقلال، هو اللي كان في ولكن الحسن الثاني هو اللي دار المسيرة الخضراء. يا ودي هضر لي على محمد الخامس اللي خرج، هو اللي في حضوره هو استقلت المغرب من الحمايه. ايه، وعلى ما قدمش ملف الصحراء الغربية الامم المتحده؟ قدمها الحسن الثاني، راه قلت لك، حيت كانت باقا فيها اسبانيا. الحسن الثاني اللي دار المسيرة الخضراء. يا شوف شوف، نقول لك يا ربي، كارثة يا ربك. نقول لك واحد الهضرة، الله يحفظك. ايه، قول قول. طلعت هذيك النهار مع واحد الجزائري، قال لك السيدي المغاربة باش داروا المسيرة الخضراء ما وصلوش كاع للصحراء. قلت له انا شخصيا تنعرف واحد باللي كانوا مشدودين في تندوف. ها؟ واحد الجزائري قال لك سيدي، هو هذا الدكتور بيطاري وقال الله، قال لك المغاربة ما وصلوش كاع للصحراء باش داروا المسيرة الخضراء. ها؟ يعني بحال اللي هو كذب المسيرة الخضراء. قلت له انا شوف، راه انا تنعرف شخصيا واحد كان مشدود في تندوف، كيف دار تشد في تندوف؟ هو كان في المسيرة الخضراء، كيفاش دار تشد في تندوف ولا ما كانش في المسيرة الخضراء؟ كش ما فهمتوا خوتي، واش دخلتي ندوف في المسيرة الخضراء في كيفاه تشد؟ لا، واحد يعني كان اسير في تندوف، تشد في وقت المسيرة الخضراء. يعني هو تيقول لك المغاربة ما وصلوش للصحراء، كيفاش دار هذا الانسان توصل لتندوف؟ واش دخلتي ندوف في الصحراء الغربيه؟ ما فهمتش. طاكيشي، معليش نرجعوا من اخويا طاكيشي. الله طاكيشي، سؤال موجه ليك انت. في الامم المتحدة كاين حق الفيتو؟ كاين. مليح. انا الانسان هذا يتكلم، قال لك في الامم المتحدة حق الفيتو، حق الفيتو انا يظهر لي يتمارس في مجلس الامن اخويا طاكيشي، قضية صحراويه وفي مجمع القرار، يعني كان طرح في مجلس الامن وليس في الامم المتحدة. هذه النقطة الاولى. النقطة الثانية اللي يتكلم فيها هذا المروكي، يتكلم لنا على ماذا؟ يتكلم لنا على المغربي. لا، مش مشكلة، لا لا. السلام عليكم. والله لما نقول المغربي يسمى راح نولي نجدد انتمائي الى هذا المكان. انا اللي كنت هو algérien. والله اخويا سميني كيما ونتقبلها عادي، لانه انا صافي. كل واحد سلام. يعرف. نهضر معاك دابا algérien، سير. OK، معليش، هذه يقولوها les Espagnols، يقولوها عادي جدا. ما يقولوش algérien، يقولوا الريخيا، يقولوا الريخيا، فهمت سامي؟ ما يقولوش algériano، algériano راهي في كرك، d'accord سامي؟ هذه نقطة. يعني شوف خويا طاكي، شوية يتكلم على المسيرة السوداء ويتكلم على تندوف. والله أنا نظن أنه في ظهيره الشريف اللي هو الملك اللي مضي عليه حتى الحسن الثاني، ولما رسموا الحدود، أنا الحدود نتاعهم مع اللي يقول عليها في الظهير الشريف، يعني الخط الطول 28 وخط العرض اللي هو 14، ولما نحطوا هذه النقاط نلقاو أن الصحراء الغربية يعني ما فيهاش ليومنا هذا، نلقاوها منقسمة مع موريتانيا. يعني اليوم هذا النقطة الأولى. النقطة الثالثة يتكلم على الحكم الذاتي. أنا والله في الدستور، أنا لما نقرأ الدستور ونشوف في الدستور ما نلقاش أنه في المروك عندها مادة اللي تقول عندي أقاليم. يعني باش توصل أنك تدير إقليم وحكم ذاتي كما مثلا إسبانيا اللي هو نتكلموا على إقليم كاتالونيا، أو نروحوا لفرنسا نزيدوا نتكلموا على موناكو أو عدة، نلقاو في مادة في الدستور اللي هي تحدد الأقاليم. أنت ما عندكش أساسا، وباش توصل لهذا المنظور لابد من تغيير الدستور. هذه نقطة. النقطة الثانية في مجمل القرار يقول إذا لم يتفق، وحتى لما شفنا خطاب، سواء نتكلموا على بولس قال بالحرف الواحد أنا لن أفرض، أمريكا لن تفرض، أو حتى ترامب قال لن أفرض على الأطراف المعنيين أي قرار. يعني هنا واش قاعد يصرح لك؟ انه اذا اتفقتوا في الامر الاول اللي هو الحكم الذاتي، OK، ما تفاهمتوش تمروا للقرار الثاني اللي هو حق تقرير الشعب الصحراوي لمصيره. هذه نقطتين. النقطة الثالثة خويا تاقيشي، باش نوضحها مادام ال live ممكن البث مرتفع شوية، الامريكان ليس له مصالح اليوم مع المغرب. لماذا؟ بماذا؟ لانه فرنسا ما عندها اتفاقيات ex-Liban واللي هي تتحكم في المخزن هذا بطبيعتها وتأتمر، يعني المخزن يأتمر بأوامر فرنسا. اليوم نشوفوا البلاط الملكي فيه ازولاي، اندري ازولاي، واليوم نشوفوا انه يعني مرتبط بماذا؟ بالكيان الصهيوني وباليهود. اذا امريكا من مصلحتها ماذا؟ من مصلحتها اقامه مشاريع في الصحراء الغربيه، وهذه مبرمجه، يعني مصلحتها، انا ما نقولش مثلا لحب في الصحراويين او غيرها. اذا هنا المصلحة نتاعها انها تدخل على افريقيا هي ايضا، وبالتالي يعني طاحوا في اكبر فخ، اكبر فخ. وانا نقول لهم باللي الصحراء الغربية ستذهب الى ماذا؟ الى تقرير المصير، وستكون دولة حره مستقله. وانتم يعني بالغباء نتاعكم اعطيتم الكيان الصهيوني، زدتوا له 35 الف هكتار في اتفاقيات معه، يعني سلمتوها من اجل هذا الصحراء اللي هي ارض الصحراويين، سلمتم في المغرب باكمله. وحتى الاستثمارات للكيان الصهيوني، لو نروحوا نقراو في الجانب الاقتصادي، انكم يعني كل المشاريع تقريبا اقتسمتها الامارات والكيان الصهيوني، وتبقى بعض المشاريع اللي هي عند الفرنسيين. ماذا بقي للمروك؟ لم يبقى ولا شيء، رفعت الجلسه. شكرا خويا تاكيشي، واسمح لي على الاطالة. ماشي مشكل malade، تحياتي. ديزاد، قلت لي عندي سؤال المروكي، وش هو السؤال؟ مايا. السلام عليكم خويا تاكيشي. السلام حبيبي. والله غير حبيت نسقسيه برك، على بالي باللي راح هذاك النقاش، حبيت نسقسيه la date de naissance تاع محمد ميمي six تاعو برك. يا حي، هو الاستقلال من الحماية تاعو ما يعرفهاش. بالك يعرف la date de naissance تاعو بالك، الله غير كارثة يا اخي، اقسم بالله ما عندكم هويه، اقسم بالله. شحال رئيس الميلاد ديال التبون؟ بدي تدخل لجوجل تصيبها، انا ما عندي حتى مشكل، التاريخ تاعنا معروف. قولوا لي انت. المشكل انتوما محمد ميمي six ما عندوش même pas التاريخ تاعو، ni في جوجل ni ويكيبيديا ni والو. ماشي يهمني فاش تزاد. يهمك، يهمك انت، ما يهمكش انت، ما يهمكش la date de naissance تاعك ولا شهادة الازدياد نتاعك؟ ديالي. ما عندكش والديك يا ودي. والله غير اسمح لي، اشوف الماركه. التاريخ الميلاد. لازم تفيقوا، لازم ترفدوا الذل على رواحكم. بس سامي، سامي. sinon خرجت عليكم، اقسم بالله خويا. صاي سامي، سامي، بركة بلا تصارى، ماهوش عمك وماهوش عمي انا، ماهوش صاحبنا. دقيقة، تشوف ديزاد، نشوف مع هذا اللي طلع طومي. السلام عليكم، كيفكم دايرين؟ صحيح هكذا. جزائري. دقيقة دقيقة دقيقة، طومي يكمل ديزاد برك. تفضل ديزاد. كملت طاكيشي، راني شغل راني حاب نقول لهم حاجة برك، رفدوا الذل على ارواحكم يا خاوتي، فيقوا يا الرب العالي، ما عندكم حتى identité، لا في الحرام لا في الحلال. صح. حتى الغناء ما عندكمش identité يا الرب العالي. مش هذا ال dégueulasse، راكم شغل بركه، شغل مستنقع راكم عايشين فيه. جارونا اللي جات تصوتي لكم التما. طاكيشي. نعطيك حق التكواز سامي، ريح سامي، دوك نعطيك حق التكواز، ريح برك، دوك نعطيك. والله العظيم راه تقود واش ترد انت، راكم رخص. معليش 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 ديزاد، ما تقلقش خويا. خاوتي السلام عليكم، حبيت نقول كلمة برك، خلاص راني قلتها، c'est bon، خلاص راني فرغت قلبي خاوتي، السلام عليكم. صح حبيبي، صح. طومي، دقيقة سامي، دوك نعطيك حق العفسيس. شوف طاكيشي، بالك صعيب صعيب باش تتناقش مع واحد جاهل، صعيب صعيب. مانيش نتناقش طومي، مانيش نتناقش حبيبي. لا، زعما وقت تشوف تقول ذوك حمبوك واحد يقول له هذا، هما ما يقروش، هذا ما يقدر باش يتليكتين، لا يقرا تاريخ لا على والو، ويجيب يجيب كلام، انا ندوخ. الجزائري اللي يطلع راه حاقد يا رب. ماشي هذه، لا لا لا، عادي عادي، انسان يقارن في جزائري. هو شوف، هو الجزائريين حاقدين من القديم. لا ماشي حاقدين، انا غادي نقول لك الجزائريين كل شيء كل شيء. في المغرب يربوا لهم الكره على الجزائر، هذه في les écoles، هذه باش تعطيها. صح والله صح. هذه بالتالي كنت تقول له غير ببساطة ب les dates تعرف باللي الصحراء ماشي تاعكم. انتم في 1912 عاد باش دار لكم اليوطي فرنسا، يعني كونت لكم هذاك مين كانت اسبانيا déjà في 1884. إيه، فهم كيفاش تاعكم هذه، كيفاش مين هو راح لمحمد الخامس l'ONU ما هضرش على الاخرى، والاخرى كانوا دخلوها قبل ما انتم كنتوا سلطنة مراكش وفاس c'est tout، كنتوا تتحاوروا مع الصليب على الريافه. هذا ما كان. بصح باش يقول لك سينيغال هيا شو وين يوصلوا لا، هذا اللي تقطع له، هذاك تقطع له باش يريح parce que عنده عقلية توسع، c'est tout. هذا ما كان. هذوك ببساطة غير وفاهمه غير انا شفت. واش تقطع له؟ عنده الخلعه، عنده الخلعة ولا واش عنده؟ يا ودي يشوفوا يجبدوا واحد الامور، يجبدوا واحد الامور ما يقرا، تفهم باللي الانسان ما يقراش. قالوا منا اقرا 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 قرا في جزائري بيعطيك الحقيقه. قرا مني باش نقول لك انا هذا تاعك، وكون تقول له الحقيقة يردك عدو. هادي والله ولا bon، شو راسك حبوك تسقسي، راه تسقسي على la date naissance تاع هذاك. يا ودي روح بعيد كاع. راح بعيد، والله غير راح بعيد صح. والله الا تسقسيش كاع la date، ودي جهل جهل. قبيلة سقسى ولد بلادو على الاستقلال من الحمايه، قال له 53. يا ودي انا هذه ماشي غير هذه، انا عندي des années نضربهم غير في هذه، نقول غير وين استقليتو ما يعرفش. ماشي تاع استقلال، حماية كاع ودي. استقلال من الحمايه، يعني قلت لك من الحمايه، ما استقلال من الحرب ولا استقلال من الاستعمار. يشوف غير les dates، غير les dates، اسبانيا وين دخلت، فرنسا وين دارت لكم هذيك، تعرف la différence بلي بلا ما نحكوا على هذيك اللي بغى يديها ويقسمها ويديرها منا وموريتانيا وهذيك والسما وهذيك. تسمح لي تشوف طومي. اعطيني نجاوب على الخيريان الله يحفظك. دقيقة دقيقة سامي، دقيقة تشوف. وين على الطبول يماكم الخرايه. وين راك داك فمك في قزيبتك؟ شو بيه صوتك هكا؟ خليوه خاوتنا، خليوه تشوف نسمعوه. قلت لكم يطيح الهضرة هذا من البارح ونشوف يطيح. Niveau niveau. دقيقة طومي دقيقه، حل mute نسمعو كوكا، حل mute نسمعو la voix تاعك. يا ربك تحسب مسكون هضر. وين على طبون امك الخرايه. نزل نزل نزلنا الدين باباك الحلوف، نزل نزل. تقول داك قزيبه في فمو. تفضل خويا طومي، واش قلت لي؟ قلت لي الفكره، بغيت قلت لك c'est هذه راك تربي فيهم، راك تقري، راك عاجبني. والله واش راح نقول لك خويا طومي؟ والله لا. شوف باش نكونوا واضحين طومي، هاد la propagande هادي اللي رانا قاعدين نحلوا عليها حنا des lives، ماشي محبة زعما في les lives ولا محبة في المراركه ولا، راهي والله une propagande كبيرة راهي قاعدة تندار على بلادنا. c'est pour cela رانا نحلوا، sinon انا ما نتناقش معاهم كاع انا هاد. واه واه، هي السلام عليكم. هي la propagande تاعهم غداهم avec des générations. صل المشكل c'est des générations، هو يشرب فيهم في الحليب، فهمتني؟ يعطيهم des propagandes باللي هذيك تاعكم، كبروا بها، ما تقدرش تقلعها على دروك بالمرات وغير تفهم. لا نقلعهالوش انا نربيه طومي، انا ما نقلعلوش. انا الضرسه كي توجعوا المروكي ما نبلومبيهالوش ونحافظ له عليها، انا نقلعها له direct بها بلا mâchoire تاعها direct. انا اللي تقلق. دقيقة بي ام، دقيقة بي ام خويا، دقيقه. انا اللي تقلقني. يكمل طومي وليك الكلمه. واه دقيقه، انا اللي تقلقني ماشي عيب، الحقيقة ماشي عيب. ما تقدرش تعيش بالكذب، ما تقدرش تصنع تاريخ من عندك، ما تقدرش. ما فهمتش علاش ما يقدرش يفهم. كي تقرا حقيقة صبرها فيه، ما تهدرش، ça y est c'est bon، على بالك بالحقيقة و ça y est كانوا يكذبوا عليكم، c'est tout. لا c'est des malades، c'est tout بالنسبة لي. شكرا تومي، بارك الله فيك. بيان مرحبا خويا. وتاكيشي، السلام عليكم. بيان كنت تطلع معايا عندها مده. وعندي مده ما طلعتش معاك. مرحبا. لا بصح انا نقعد نسمع فيك انت ثاني. واه على بالي على بالي. لا لا، عندي سؤال لهذا المغربي والله يرحم الوالدين، parce que كاين المغاربة راهم من تحت راهم يتفرجوا. دير لهم الكتاب تاع المغرب، تاع كتاب المغرب. النباتي. والجلادون تاع ذاك الصفحة، تاع الصفحة 57، يرحم الشيباني يديرها لهم وخليهم يشوفوها بالك هما. على اجماعه ما تغبنونيش، نقول لك حاجة بيان، غير حاجة نقولها لك دوك تعطيني الحق. السيد ما يعرفش وين تا déclara المروك نهاية الحمايه، ما يعرفش تاريخ. تحوس نعطيها انايا كتاب الجلادون وصفحه ما على بالي شحال، السيد متكشك خويا. لا لا، يديرها غير في الانترنت دوك يطابيها tout de suite. وعطيني نجاوب. صاحبي ما يزيدش يهدر. OK ماشي مشكل، دوك نعطيك تجاوب سامي. ريح معايا بيام، ريح معايا بيام. تفضل سامي جاوب، اسمع بيام اسمع. تفضل سامي. نجاوب على الاول انا صاحبي. جاوبني انا. لا بيان ماشي انت يا خويا، بيان دير mute، اسمعوا برك راح. صح. روح سامي. غادي تدخل تقلب في جوجل. بالنسبة هذا اللي تيهضر تيقول لك باعوا الارض كذا، غادي تدخل تقلب في جوجل غادي تلقى معركة واد اللبن. لا خليني نكمل لك. روح. مبادلة تجارية بين اسرائيل والجزائر، بين الكيان الازرق والجزائر، وصلت في 2026 33 مليار دولار. شكون اللي كان يوصلها من اسرائيل للجزائر؟ ما يهمنيش، الجزائر عارفه اللي كانت داكشي تمشي وشنو فيها مواد كيماوية. طفله اختك اللي كانت تجيب هذا. لا هضر معايا واقعي. والله غنهضر معاك سامي انا، بما انك ما نقولكش انا اختك، انا ما نقول. صح سامي ماشي مشكل. انا ما نقولكش. هذا كيفاش قلت لي مالا وش هو؟ 33 مليار دولار. مليار دولار؟ ايه، المبادلات التجارية اللي وصلت 2026. فاش مبادلات تجارية؟ مواد كيماوية. واش نديروا بها؟ نحرقوا بها القزيبه تاعك هاد المواد الكيماوية؟ لا، نتوما تتصيفطوها لاسرائيل اصاحبي. حنا نصيفطوا مواد كيماوية لاسرائيل. دخل قلب، ما تقلبش في الصفحات المغربية، قلب في ال AI، قلب في جوجل، قلب في الامم المتحدة. قلب في الامم المتحدة صح. انا نطلعها لك دابا. هذا BM هذا طالع عندي، يعني تهضر معاه انت sérieux؟ بلاتي وبلاتي نهبط خويا، هبط خليني معاه. والله يا سامي، انا نفتح لك التليفون، انا عطيني دقيقة نفتح ال PC. يا سامي انت راك تهضر باش تهضر، وغادي نوريها. راك تهضر، اي انت راك تهضر باش تهضر، غير راك طالع معنا غير باش تهضر. لا ما نهضرش باش نهضر. لا رجال، خليني نهضر معاك. صح انت هضرت، انا مش رانا ساكتين. الامم المتحدة شنو قايله؟ انت راك تهضر باش تهضر. هادشي دير لي، هات لي هذا البيان، هات لي هذا البيان. شعل التليفون، ها هو غادي يشعل، ها هو شعلته التليفون الثاني، وغادي يدير لي كاميرا وغادي نوريك. صافي في الامم المتحدة ماشي دي واش من الامم المتحدة. يا ربك، اسمعني يا ربك، هنايا هنا شوف، حنا الجزائريين، خليني نهضر معاك. شوف هنا ال passeport تاعنا كي طبعوا فيه فماك هذوك اللي راك اللي راهم عندكم communication. غادي نوريك اصاحبي، وانا غادي نوريك. خليني نهضر معاك هنا. شوف هنا عايشين في الخارج، communication فيه، خليني نهضر. communication فيه، ما عندناش الحق باش ندخلوا للجزائر. سامي شو ال passeport تاعنا، الجواز تاعنا هذاك الاخضر، الا ماكش شايفو ادخل الانترنت وشوفوا. كوني كاشونا فيه، ما عندناش الحق حتى باش ندخلوا لبلادنا. malgré حنا جزائريين ولا عايشين كاع في انحاء العالم، وما عندناش الحق باش ندخلوا للبلاد، parce que انا غير tampon. انت تقول لي بلي هنا نخدموا معاه. لا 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 لا، غادي نوريك اصاحبي. لا معليش وغادي نوريك دقيقة بيام. انا شغلت التليفون، يلاه طاكيشي دير لي كاميرا. سامي سامي، تقدر تقول لي انا علاش قطعت معك العلاقات؟ ما تقوليش هذيك علاقات، هذيك بيني وبينك. انا تنهضر لك، غادي نوريك في الامم المتحدة. جاوبني. الامم المتحدة بان كاين مبادلات تجارية بين الكيان الازرق والجزائر. سامي تقدر تقول لي لماذا قطعنا العلاقات معكم؟ افتح لي الكاميرا. افتح الكاميرا، هاني فتحت الكاميرا. اصبر انا نوريك. حابكم بلي تاريخ الاستقلال تاعو ما يعرفوش، ماشي استقلال تاعو، نهاية الحماية تاعو ما يعرفهاش، بصح يعرف بلي الجزائر راهي مدايره علاقات ومدايره شراكات مع الكيان الازرق. يا إلهي يا إلهي. أيمن، تحياتي خوتي اللي التحقتوا بينا، تحياتي لكم، ربي يحفظكم. خوتنا اللي ما درناش قلب الاشتراك يدير لنا قلب الاشتراك، بارك الله فيكم. راح الطواليت؟ لا ماشي خوتنا. المصدر الذكاء الاصطناعي، المصدر المروكي راح يجيبون على بالي من وين، راح يجيبون من واحد الجريدة إماراتية، وهذه الجريدة الإماراتية هذه ماهيش رسمية، جريدة وفقط، كما عندهم هما تاع الصباح ولا كاش عفسه ولا كما دوكا، ما على باليش عندنا حنا كجريده كما عندها حتى معنى ولا، فهمتوا؟ العالم راح يجيب هذا المصدر من ثم. دابا بحال اللي العالم عادي زعما شغل يلون ويكتب كيما يحب هو ويطلع هنا لا لا ويقول لك ماشي بلي راه لا لا الجزائر لا قادم. صاحبي، واش دابا العالم كله يكون ضد الجزائر؟ سامي ورا دليل. واش العالم كامل ضد الجزائر؟ سامي سمسومه، ورا الدليل تاعك. ها هو صاحبي. ها وريولي، راني بعث لك الكاميرا. بلاتي صبر، اسمع انا نقول لك تشير بيانات دولية وتقارير حديثة. يا ورينا. 2025. وري بالكاميرا، وري بالكاميرا، وري ربك في الكاميرا، وري. ورينا في الكاميرا، راني بعث لك الكاميرا سامي. سامي سمسومه. يا طاكيشي ما يعرفش يوري بالكاميرا، ربي يهديك. ابعدوا برك جماعه، على ما كنتش تمشيو لي، الله يستركم، على ما كنتش تمشيو لي خاوتي. اوكي. اوكي مالات سمسومه، راني عاود بعثت لك، ها ما تغبنونيش خاوتي، الله يستركم. سمسومه. راجل اللي تيهضر معاك هذاك، شوف ها. على بالي بلي راجل، سبحان الله، ورينا الكاميرا. صبر. سمسومتي. الامن الامم المتحدة. الان من الامم المتحدة. ايوا صافي. ها يا روح. الباتني ربي يشفيك خويا العزيز الزعيم، تحياتي، ربي يشفيك. شوف. الباتني ورينا. ها قرا. حل الكاميرا. راه محلولة صح. ماهيش محلولة، مقفولة. راني قاعد نبعث لك بها تحلها، ما حبيتش تحلها. Verbessern Effekt. Effekt. كيفاش ندير تنفتحها ما عارفش. روح Effekt، روح. يلا صبر دابا. عاود حلها مليح، اتك على aktiv. Speichern دابا. راك حليتها درك، اصبر شو كبروك باه نشوفوها لك. روح. شتي دابا صاحبي عمرك ماشي ديال عقلك بصراحة والله. وش بيك علاش؟ صاحبي هضر معايا راجل، علاش نهضر معاك راجل؟ يعني نهضر معاك راجل انا، وعلى واش قاعد ندير لك انا؟ منيك راه تعلمناها قبل ما تزيد انت. اسكت بركة بلا تطيح الهضرة نهبطك. روح اقرا لي واش جبت لي وراي الامم المتحدة. تشير بيانات دولية. يا ربك. ها صبر. راني صابر، راني صابر. حيت التليفون عندو عام ما شعلتوش، شعلتو على حسابك دابا. تشير بيانات دولية وتقارير حديثة. 2024 2025 مبادلة تجارية مستمرة بين الجزائر وإسرائيل تجاوزت سامي. تجاوزت. سامي. oui تنسمعك. راك تسمع فيا؟ واش دابا الامم المتحدة والعالم يكذب على الجزائر؟ هذه اللي ما بغاتش تفهم. خلاص كي شفت الجزائري ما فيغورتك. كيتقبلش. كي شفت فيغورتك خلاص خويا، راني مأمنك يا سامي، والله غير مأمنك. خلاص كي شفت الفاتشه تاعك. فيغورتي ما خلاص. دخلكش كاع فيها هذيك. يا سامي سبحان الله، والله غير تلعب، عندها دور فيغورتك، عندها دور. كي شفت وجهك خلاص سامي عندك الحق ورانا معاك، والله غير رانا معاك، فهمت؟ انا معاك ظالم ولا مظلوم يا سامي؟ فيغورتي ما دخلكش كاع فيها. اه. فيغورتي هذيك حياتي هذيك. ايه حياتك، وبصح الامم المتحدة ما شفناهاش يا سامي في التليفون. ها انا نوريك ودخل، انا نصيفط لك الفيديو، انا نصيفط لك فيديو. ماشي انا نصيفط لك المقال. اللي يطلع من اللي يطلع يقول لي فيديو. ماشي فيديو، انا نصيفط لك المقال. ها. علاش الجزائري غير هو اللي تيقول لك العالم كله ضدي؟ هذه اللي ما بغاتش تفهمني، هذه ما مفهومه كاع. شكون هذا؟ العالم ضدي؟ ماشي، مش ما قلناش العالم ضدي ابدا. واش نقول لك انا صاحبي؟ لا، لا. الامم المتحدة ما الجزائري تتفقش. الجزائري في علاش انت العالم ما كامل. توافقش بان الجزائري، اسمع اسمع تجارية اسمع اسمعني نهضر مباشرة؟ معك، اسمعني نهضر معك. الجزائري oui. في العالم كامل محبوب، وين ما يروح محبوب. ما قلناكش حنا ما علاش؟ محبوبش. أنا خليني عندي نقول لك صحابي سامي. جزائريين. خليني نقول لك سامي، محبوبين والناس تحترمنا وتقدرنا. علاش؟ parce que حنا رجال ما في الغربه. وعندي صحابي جزائريين إيه. واش يديروا حوايج خايبه، ولكن انا ما نقولهاش في ال live. يدير حوايج خايبة على روحه، المهم ما يعطيش. ما نقولهاش في يسرق. ال live انا. يا يسرق، اختار معنا. يضرب، يدابز، بصح ما يمدهاش. ما بصح نقولكش راسك. أنا. لا، ما تقدرش تقول لي سامي، انا نقول لك قبل ما تقول لي انت. انا ما نقولكش. يا سامي، يديرهم كاع الجزائري، كاع يديرهم. حيت انا شخصية قلت لك. بنادم ما دخلنيش كاع فيه انا كاع. هي هاني قاعد نقول لك، انا الجزائري يدير اي حاجة تجي في دماغك يديرها، حاجة واحده، ما يمدش الشرف تاعو فقط. وانت تعرف هذا بالك، مادام انك راك مداخس الجزائريين. على اي الحاجة اللي حبيت نقولها لك سامي، احنا محبوبين من العالم كامل. علاش يحبونا الناس انا كامل؟ قلت لك انت parce que احنا رجال. ولكن علاش الجزائري ديما عنده ديك فكرة المؤامره؟ تقول هو الجزائري ترى عندك مبادلات واخا غير مباشرة مع اسرائيل. كيفاش ما عنديش مؤامرة سامي؟ ما عنديش. ما عنديش انا، ما نديرش مبادله. خليني نتفاعل معك سامي، خليني نتفاعل معك. عجاج، الا قلتي ما تديرش مبادلات وما تخافش من اسرائيل، يطلع مسؤول جزائري واحد يقول لك الكيان. ها؟ يطلع جزائري واحد ولا الرئيس تبون يقول لك الكيان، الكيان المغتصب ولا الكيان المستعمر، ما يقدرش يقولها. شوف يا سيدي سامي، تقدر تعاود ترجع لنا وجهك نشوفوه مليح؟ لا، وجهي ما دخلك فيها صاحبي، ديك يا اخي وجهك هذاك اللي قابلتنا به، يعني مش حاجة واحدة اخرى سامي. وجهي ماشي سوقك فيها. اه صح، لا لا، غير حبيت ن confirmer برك خويا سامي، parce que لا، هذاك وجهي نعرف هذا. ما نعرف est-ce que راني نهضر معاك ولا راك مقلوب، ولا انا قلت بالك لا لا، مقلوب. تهضر معاه، هذاك وجهي هذاك. OK، متشرفين متشرفين. ما دخلكش فيه وجهي. ما دخلنيش، باينة سامي، باينة بلي ما دخلنيش. السلام عليكم. سلام عماد، مرحبا. خويا طاكيشي، لاباس؟ الحمد لله. لاباس حبيبي. والله خويا انا جزائري، اخ طاكيشي، انا والله قاعد نتفرج دايما، نتفرج البث تاعك، الله يبارك. بارك فيك. هذا والله ما فهمت له حاجه. علاش؟ واش رايك؟ تشوف هو واش تشوف هو خلاص. ما فهمت اخويا طاكيشي، ما عندنا معاك. وجو normalement يلخص كلش وراهو معانا في وسطنا وعادي. اقسم بالله شيء تحير، سبحان الله العظيم. وجهي ما دخلكش في هذيك حياتي هذيك. يا سامي، bien sûr، ما قلنا والو احنا. اسمع، انا راني قلت لك، انا ملي شفت وجهك خويا سامي راني معاك، ظالم ولا مظلوم. انا هذاك وجهي. خاطر حنايا الناس اللي من ذوي الحقوق خويا سامي رانا يعني نتعاطفوا معاهم يعني ونديروا لهم حتى المبتغى تاعهم. سمعت بال tuyau تاع الغاز تاع نيجيريا. تديرو نقول لك مبروك، تيكمل تيكمل. راح سامي. اتفاقية بدات في 2009. خاوتنا، لحقوا لنا المليون تكبيسه خاوتنا، بما انه معنا سامي. ملي غادي يكمل ال tuyau ديال وجهه ثقيل خاوتنا في ال live هنا الجزائر. والوجه تاعو قادر ياثرنا على ال live، يسينياليونا والله غير. اقسم بالله يكمل الغاز. ايه. مال وجهي مالو؟ مليح، هايل. ها وجه عادي، مالك؟ ها طلع واحد جزائري، ها وجه شنو مال به وجه؟ ماكش تبان، ماكش تبان، ورينا ترى سامي. ها وجه، مال وجه؟ هذا انت سامي؟ ها وجه. دور تشوف منا الجنب، دور وجهك على الجنب. ها وجه، ها وجه. زيد منا، والله غير انت. انا عم بالي راك قاعد، انا عم بالي راك مقابلنا بالجنب، انا قلت بالك ماكش مقابلنا مليح. مسطول قد قد طاكيش. لا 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 لا، في الاول انا في الاول كنت حاسبهم داير هكا، ومن بعد ضرب اليوم قابلنا en face. ماشي مشكل، ماشي مشكل، مرحبا بك سامي معنا. وجه فيه. ايه، مليح مليح. طاكيشي. صحيت عماد، الله يحفظك. رجعوا لنا commentaire خاوتنا. ربي يحفظك، متشرفين خويا. هاي شوف، 2009، 2009 دخلت لالمانيا. تسمى دخلت لالمانيا مع المشروع الجزائري 2009. 2009. هاي ها شوف ها. ايه، سبحان الله، الله يبارك سامي. إيه. جيت صغير انا. ايه. جيت الحارق لا والو، جيت الحمد لله صيفطوني والدي نقرا. وعلاه كي كملت القراية ما وليتش سامي؟ عجبتني العيشة هنا، الحرية، عايش الحياة. هكذا. الالمان زوينة بصراحة والله. عندي.